عسلامة البنات. اليوم باش نشوفو مع بعضنا كيفاش نحيو الفيرني بيرمانون sur des ongles naturels, un effet sur des ongles naturels. Je vous ai promis de vous faire une vidéo وهاني اليوم اتشجعت وعملتها. Désolée pour la qualité de la vidéo والمونتاج parce que مازلت قاعدة معناها ما عنديش فكرة كبيرة على المونتاج ومازلت قاعدة نتعلم. نبداو في الفيديو. Donc en gros, après avoir désinfecté les mains ainsi que le matériel, حطيت coton مبلول بالacétone simplement على كل angle. Donc تقص خمسة قطنات تحطهم على كل واحدة على كل ظفر وتخليهم هكاكا. ومن بعد كيما تشوفوا خذيت الباتون en bois متاعي وبديت نحي فيه بشوية بشوية. ماذا بيكم ديما تبداو في لو سونس دو لا روبوس ناتوريل نتاع لونغل اللي هي من الانتيريور للاكستيريور، ما تجيوش بالقفاه خاطر جينيرالمون سا نو فونكسيون با وزيد سا بو ابيمي لي زونغل. ابري لهنا خديت الليم نتاعي 180 دونك 180 ديما بالنسبه للليم البنات ديما العدد الاكبر معناها راهو احرش اكثر. دونك 100 احرش من 180 100 نستعملوها للي فوزونغل و 180 نستعملوها للي زونغل ناتوريل. لهنا ما تتفاجعوش البنات راني مانيش قاعده نحي مانيش قاعده نعمل في الليم على لونغل ناتوريل نتاعي، جوست قاعده نحي بيه في الفيرني، ماهوش قاعد يمس في اللونغل ناتوريل خاطر الليم راهو سي في اسونسيلمون بور ترافايي لا فورم نتاع الظفر، ماهوش باش نعملو بيه السيرفاس هذيك نتاع لونغل. مالوغوزمون انا لهنا عندي ان ديفو اللي انا ما نصبرش، دونك كي حطيت لي كوطون ما نقعدش نستنى برشا، نبدا بهكا شويه وديريكت نحي. حسيته قاعد مكبش اور كاميرا خاطر لهنا كي عملت المونتاج حاولت نقص في الفيديو لو ماكسيموم باش تولي اقصر، دونك نعاود اشاك فوا نبل الكوطون نتاعي ونعاود نحطو. لهنا هو رجعت بالليم نتاعي للظفر، ديما نحي في الفيرني بالليم بالبارتي 180 وما هكا ينقص لي شويه باش يولي لي اسهل معناها كي نجي باش نحيه يبدا لي اسهل. وفيت اتونسيون باش ما تمسوش لونغل ناتوريل نتاعكم بالليم، دونك سي با بيان. فوالا بون لهنا حسيتو بزاف مكبش وليت عاودت عملت القطنه نتاعي بالاسيتون وحطيتها على الظفر باش يقعد يستنى شويه. باغ كونطخ فما دوطخ مويان تو ان شاء الله كيف ناخذ منهم انا نوريهم لكم في دي فيديو. دو توت لي فاصون لهنا حبيت نستعمل الماتيريال ان ماتيريال بازيك اللي هو ينجم يكون موجود عند اي وحده في الدار باش تنجموا تنحيو وحدكم. اذا تحسوا روحكم ما تنجموش تنحيو وحدكم جوست ان كونساي روتورني فو معناها للبروتيزيست اللي عملت لكم البوز فيرني باش هي تنحيه لكم، خاطر ساعات تجي تنحيه بالقوي ينجم يهلك لك ظوافرك كومبليتمون. دونك لهنا رجعت بالباتون اون بوا كالعاده قاعده نحي فيه بشويه بشويه ونتبع كيما قاعدين تشوفوا. سي نورمال انه لونغل يكون هكاك على خاطر ديجا كنت فما حاجه مكبشه فيه واحنا قاعدين نحيو فيها، مي تراو بشويه بشويه كيفاش باش تصير الريباراسيون تاع لونغل. واليوم هاو ابري ان جور قاعده نعمل في المونتاج، دونك ظويفري قاعدين احسن برشا من اللي كانوا البارح بيسكو صورتها البارح الفيديو. البنات الموند هذايا نتاع تو سكي فيرني سوان اكسيتيرا راهو ça nécessite plutôt beaucoup de patience. وسعوا بالكم au maximum, prenez votre temps au maximum. دونك انا مالوغوزمون سيتي با مون كا وانا قاعده نصور في الفيديو خاطر بنتي كانت بحذايا، دونك كلها تعديت لي اركح ريل صيب نحي. المره الجايه ان شاء الله نحاول كي نصورها تبدا هي ماهيش معناها مانيش فرد بلاصه، تبدا هي في بلاصه اخرى. فوالا ديزولي على كل لونغ نتاع الانتخابات، حاولت نحيه ماكسيموم مي باقي مكبش في الظفر توا نزل شويه بركه. ou dima pensez à nettoyer votre espace de travail, c'est très important, l'hygiène
حاجات هذوما ça nécessite beaucoup d'hygiène beaucoup de معناها الهواء propreté etc. donc قطنا abîmé بالالكول à la poubelle directement. لهني خديت البلوكموس متاعي اللي هو mon vrai ma vraie découverte mon vrai trésor. Je vous conseille البنات باش تاخذوه même البنات اللي ما يستعملوش لي فيرني que ce soit permanent ولا معناها البنات qui préfèrent avoir les ongles naturels راهو c'est très important d'avoir un bloc mousse ينحي لكم هاك الطبقة البرانية بالكل ساعات كي تبدا صفرة والا تبدا في تخبيشة ولا حاجة انتي juste tu passes avec ton bloc mousse ترجع تلمع وترجع en bonne santé خاطرها حاجة تتجدد من عند ربي معناها naturellement. Donc هذه تلقاوه généralement في les maisons de coiffure في Lafayette. Le prix c'est à peu près entre 5 dinars et plus. وإلا في les parfumeries زادا. Voilà كيما قاعدين نشوفوا قاعدة j'insiste أني je passe avec mon bloc mousse sur l'ongle naturel هذيك البلاك دو لونغل اللي هي الكوش البراني بالكل ومن بعد خديت الليم وقاعدة نعمل في الغميز اون فورم هكا شوية متاع لونغل. لي زونغل متاعي دونك كيما قلت لكم سي دي زونغل ناتوريل فما واحد بركة تضرب لي ولا لي كاري وبيسكو انا عاملة فورم ديزون ان موند بوانتو الفورم متاع الضيف اللي جاي ما بين لا موند والبوانتو وليت عملت اكريجيل. نهار اخر ان شاء الله نحكي لكم على لاكريجيل قدرة ربي كي معناها نحس اللي لي فيديو قاعدين يعديو في لي انفورماسيون اكثر من لي بوبليكاسيون سامبلومون افيك دي فوتو ولا افيك معناها ان ارتيكل اكري تو نولي نعمل لكم اكثر فيديوهات ونفسر لكم فيهم برشا حاجات ان شاء الله. دونك هما قصر شويه لما حلا ضيفي على الفورمه اللي انا مختارتها مي قاعده هكا بشويه بشويه نستوي فيها دب ما يطويل الظفر نحاول نستويه باش يولي ماخذ الفورمه اللي انا نخلط بلوتو للفورمه اللي انا حنشتي بها. كل مره نحي ناخذ البلوك موس ونعاود نرجع على لونغل مني نحي فك الشقوق اللي كانوا في الظفر ومني نقص فك الفيرني اللي قاعد مكبش. بون عنده 2 سمان ملي عملت هالبوز بلس ان بو بلس هكا كنت 2 سمان وي اون فا دير 2 سمان وجست هكا صارت دي زيكاي صغار بالكل ما انا ما نحبش نحيته فو اللي نحب نتستي حاجات اخرين وليت جي بريفيري باش نحيه وجينيرالمون كي نحي الفيرني نخلي الظفر يرتاحوا شويه اون فا دير مينيموم 2 جور ونعمل بوز جديده. C'est pas une obligation mais انا c'est comme ça que je fonctionne avec mes ongles en plus vu لي انا مرتاحه يعني مانيش باش نمشي مانيش مربوطه باستيتيسيان باش نمشي ولا بروتيزيست بوسكو انا اللي قاعده نعمل في كل شيء روحي دونك نحب هكا نعمل هكا الغوبو نهايرين ونعاود نعمل بوز جديده او جو مانسبير هكا شويه نعمل نخمم شنو باش نعمل وكل فوالا. دونك البلوك موس يعاون فيا بالكدا بالكدا باش نحي الفيرني سون بور اوتون راهو ما سا نو كيفاش نقول لكم سا نو شوف با لا بلاك راهو مش كيما بونسوز ولا كي سونساسيون تاع تحس ظفرك سخن ولا كيما الليم با دو تو. لهنا ذوما خليتهم اكثر معناها في الاسيتون حسيتهم طوعوني احسن من الظفر اللي كنت نحي فيه. دونك بشوية بشوية كالعادة خذوا وقتكم في الكوتون كي تحطوا الكوتون بالاسيتون حاولوا تاخذوا وقتكم au maximum. Voilà. دونك بشوية بشوية وكيما قلت لكم ما تخافوش مكا الحروشية متاع الظفر فينومين عادي على الاخر كاين كالظفر مسيكن مغطي ندرى قداش من نهار يتنفس بالكدا دونك يتنفس من الانتيريور اون فادير متاع لونغل بارتي اللي تحت الظفر القفا متاع الظفر
un conseil de passage البنات اللي يعملوا ياسر les vernis permanents, tout ce qui est gel, extension de l'angle, etc. Faites attention, ما تبخلوش على رواحكم في تنشيف يديكم، على خاطر الماء نستعملوه برشا، ما نجمش معناها نقولكم ما تمسوش الماء، فورسيمون نستعملو برشا الماء في حياتنا الطبيعية والعادية، مي ديما فين ما تتحركوا عندكم لي سيرفيات نتاعكم تنشفوا يديكم، على خاطر أكبر عدو على حسب ما أنا نعرف وعلى حسب ما جربت للظفر هو الماء، شورتو الظفر كيف يبدا مغطي يولي يشرب الماء من الجهة الأخرى اللي هي هذاك القفاية اون فادير نتاع لونغل، البارتي اللي ما نحطوش فيها فيرني، يشرب من غاديكا ويقعد محبوس هكا الماء ما يشيحش بالكدا، باسكو من الجهة الأخرى حاجة مسكرة معناها. دونك ديما نشفوا يديكم او ماكسيموم. دو ميم ان كونساي اون جينيرال للبنات الكل، ما تبخلوش على رواحكم في لي غون، دونك tout ce qui est ménage, vaisselle, etc. optez plutôt pour des gants. Ça protège vos mains، معناها حاجة تعاونكم بالكدا باش تحافظوا على يديتكم، وبعد ما ترسلكم يديتكم محرش، وهاكم تعملوا في قماش بون هذيك حاجات عادية باش تتعمل دو بلوس، مي او موان نستحفظوا عليها، خاطر كل حاجة تستحفظ عليها راك تلقاها، كل حاجة تدللها راهي تعطيك. سي البلوك موس هاكا عاوني بالكدا كيما قاعدين تشوفوا البلوك موس باش نحي، دونك بالسياسة توسعوا بالكم. فما استوس اخرى زاده بالنسبه للفيرني بيرمانون اللي هي غيالمون دونك عدو نتاع لي فيرني بيرمانون لي كابسول الكل، اللي هو الماء السخون. هذاك علاش كي تمشيو تعملوا بوز ديما يقولوا لكم ماذا بيكم ما تستعملوش الماء السخون برشا، ردوا بالكم ديما لي غون اكسيتيرا، على خاطر انا لاحظتها كيف تبدا تستعمل فيه ماء سخون ولا باش تعمل الدوش نتاعك اي سورتو في الحمام، انتي تخرج وهو يتقشر تعمل هكا يجي في يدك ديجا يتنحالك تري تري فاسيلمون. مي راهو الماء السخون ديما تحسو يتعب الظفر، ان توكا بعد كيف يرجع لاباس، المهم تستحفظ عليه كي يبدا مبلول، يعني الظفر تحسو هكايا سوبل على الاخر، وحتى كي تمسو يبدا ماهوش دور، معناها يبدا سوبل اكثر من اللازم على خاطر شربك الماء السخون. دونك نكمل مع البلوك موس متاعي ونوسع بالي، ça prend du temps c'est normal après tout، هانا نوسعو في بالنا بشوي بشوي. المهم نخلطو الريزلتا اللي حاجتنا بيه. ديجا لهنا نشوفو اللي هو بريسك تنحى سيي، حتى الظفر وليت نمس فيه نحس فيه ارطب من قبيله كيفاش كان احرش. كيما قلت لكم هي بلاك من عند ربي، معناها ترجع بغيونت، و دي فوا تبدا انتي مزلت، معناها كي نجيو باش نعملو البوز فو لي احنا حاجتنا بيها ما تبداش بغيونت باش تلصق، يعني في ساعة تعاود تولي تلمع من اول جديد. ça diffère d'une femme à une autre. لهنا كيما شفتوني خديت ان باتون تيج فازلين سيترون، ماخدتها من الفارماسي، البري سي ابوبري يمكن ما تفوتش 6 دينار، وحطيت الفازلين على توت البلاك نتاع لونغل نتاعي وميم الكونتور، نحسها تعاوني معناها الفازلين حتى على البارتي اللي تعبت اللي هي الكونتور نتاع لونغل هذاك وين الكوتيكول غرقته بالكدا. تنجمو زادا تعملو هكا ان بتي مساج، انا جو بريفير ما نمسش نخلي هكا يابسوربي او ماكسيموم، كي نقعدنا عاقلين وما جاتناش حاجه اخرى باش نعملوها بيدينا. اي فوالا دونك هذه هي الفيديو متاع اليوم،